هلو بنوتات، احلى الخواتم الاحلى العسولات. اليوم غادي نقدم لكم تشكيله رائعة من الخواتم العصرية نتاع البلاتين او الذهب الابيض بال diamant. كلهم خواتم على الموضة، كلهم tendance. وإلا لاحظتوا انهم بحال هاد التشكيلة هذه بالضبط، فهي كتكون اختيارات الاميرات والملكات في العالم. كنظن ان بزاف منكم غادي يقولوا لي لا، حنا كنفضلوا الذهب الاصفر على الذهب الابيض. كل واحد حبيباتي عنده ذوقه الخاص، ولكني كنظن انه البنات حاليا الشابات كيفضلوا الذهب الابيض، فهو راقي جدا وشيك، كيعطيك نعومة وانوثه في اليد ديالك. كيف ما كتشوفوا الموديلات كاملين كيهبلوا، هما موديلات ينفعوا في الخطوبة او في الزواج غالبا. بالنسبة للبنات اللي عازبات كنقول لكم صبروا شوية حتى نتوما ان شاء الله يرزقكم ربي الزوج الصالح، واختاروا شي موديل من هاد الموديلات. حاولت اليوم انني نقدم لكم تشكيله راقية اللي كاينه حاليا في ارقى محلات المجوهرات. كيف ما كتشوفوا الموديلات كتختلف ما بين الرقيق، ال simple، المتوسط، حتى الكبير والغليظ اللي هاز الحجر وهز الوزن. كل وحده على حسب يديدتها. الا كانت يديده ديالك رقيقه فمن الافضل انك ما تعمريش وما ديريش موديلات ثقال، ديري موديلات رقاق كما كتشوفي في الصورة. اما الا كانت يدك شوية مطبزه شوية غليوضه، فانت هنا عندك الحظ انك تلعبي ما بين الموديلات الرقاقين والموديلات الغلاض او الكبار، فهما بجوجهم غادي يناسبوا يديداتك. بعض الخواتم كتجي مرافقين ليها براسليات، كيجيو حتى هما زوينين وانيقين وشابين بزاف كيف ما كتشوفوا في الصورة. بصراحة هما مناسبين للاستعمال اليومي وكذلك للمناسبات، وما تشبعيش منهم حتى لو انك كنتي كتلبسيهم كل نهار كل نهار، فهما نافعين. عكس الذهب الاصفر، وخصوصا الا كان الموديل ديالو ثقيل شوية او كبير، فهو صعيب انك تلبسيه كل نهار، تيبقى دائما حكر على المناسبات. بالنسبة للاثمنه البنات على حسب، الا كان غير ذهب ابيض او لا بلاتين مع حجر عادي شواروفسكي، الثمن ديالو كيكون رخيص تقريبا بحال هاد الموديلات ما كتعداش 5000 درهم. اما الا كان فيها diamant فالثمن تقريبا كيبدا من 8000 درهم حتى ل 3000 4000 وانتم غاديين. كنتمنى التشكيلة ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، حتى التشكيلة ثانية باذن الله. السلام عليكم.